إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. عندما يحل الصيف، نحن الأشخاص الذين يقولون: أتمنى لو كان الشتاء، يمكننا شرب القهوة بجوار النافذة من الحر. وعندما يأتي الشتاء، أفتقد الصيف، وأفتقد الأيام التي استلقي فيها بجانب البحر من البرد. نحن نفتقد أولئك الذين ليسوا معنا في تلك اللحظة. هذا طبيعي جدا. لهذا السبب، عندما يأتي الشتاء، تفوح رائحة الفاصوليا الطازجة في أنوفنا. نشعر وكأننا نتخلى عن كل البرتقال في العالم مقابل فراولة واحدة. إذا كان هناك ذرة في الزجاج، فسوف نأكل الزجاج. لا تدع الحلوى تنخفض في الشتاء. الفراولة تعتبر الفراولة من أكثر الفواكه تداولا، وبالتالي أكثرها إنتاجا واستهلاكا في العالم. أن تكون ضيفا على آلاف التعريفات المختلفة هو سبب ونتيجة لذلك. عندما يحل الشتاء، سيكون في المراكز الثلاثة الأولى من شوقنا للصيف. ستبقى الحلويات عازمة. لا تبق. انهض ورمي بضعة كيلوغرامات من الفراولة في الفريزر. الوصفة التي خرجت من الفريزر: بروفيترول فراولة. كما لو كنت تعتقد دائما أنها موجودة، توت العليق. لقد عرفنا هذا الصديق اللذيذ، المسمى بالتوت أو التوت، بإدراجه في العديد من الكعك والبراونيز والتارت أخرا. لم يتم تضمينه بعد في قائمة الفواكه المشتراة في كل مرة تذهب فيها إلى السوق. يبدو أنه موجود دائما في مكان ما يمكن العثور عليه وقت ما تشاء، لكنه ليس كذلك. تظهر نفسها بالفعل في نهاية الصيف. عندما تبحث عنه في الموقد، من الصعب جدا العثور عليه. هي نازلي. لقد وضعته بالفعل في الفريزر. عندما لا يمكنك رؤيته على جانب الطريق، فأنت تقول إن الشتاء قد حان. بلا كبير. توت العليق من نفس عائلة التوت والفراولة. تدور أحداثها في آلاف القصص، مثل: رأينا التوت الأسود في الطريق، اخترنا بعضا، لكنهم مزقوا رؤوسنا. عندما لا يمكنك رؤيته على جانب الطريق، فأنت تقول إنه فصل الشتاء، ويفوتك هذا الطعم المر. بالتأكيد أفتقدك. أنت ترضي هذا الشوق بالفعل. قم بتخزينه في الديب فريزر. لا يكفي تحضير المربى، فماذا يجب أن تفعل الوصفات الأخرى؟ الكرز. قصته، التي بدأت ككرز حامض بين الناس، تستمر الآن كمنزل لآلاف الوصفات المختلفة. بشكل عام، هو مكتوب على رقم واحد من المربيات، وهي تركيبات وجبات الإفطار. لهذا السبب يتم صنع مربى الكرز الحامض في نهاية الصيف. لكن كل الوصفات الأخرى منسية. لا تنسى. اضبط منبها للمجمد. للشرب، يمكنك التجول في المدينة. التوت البري. تعرف بالفاكهة التي تفتح الزهرة في أقرب وقت وتعطي الثمرة الأخيرة. إنه جانب جميل. الشوربات والمربى هما الأكثر شهرة. عندما تأخذ الفاكهة وتأكلها في حفنات، فإنها تخدر الشفاه وتجعلها حزينة. مع ترهانة، يشفيك ويجعلك سعيدا. عندما يحل الشتاء، يقوم بجولة في المدينة بأكملها يبحثا عن شرباته ويبحث عن نفسه. لا تقلبها في البرد، احتفظ بها. هناك الكثير من الناس الذين يحبون، من أولئك الذين لا يحبون، تختبئون. البامية. ربما لم يكن كرفسا، لكن البامية كانت لها أيضا تصريحات سلبية جدا عنها. على عكس الخضروات الشتوية، دائما ما يتم تذكر الخضروات الصيفية بالشوق، لكن رقبة البامية تبدو منحنية قليلا. إنه ليس كذلك في الواقع.
هناك أناس يحبون أكثر من أولئك الذين لا يحبون. يحتفظ بالطعام الحامض والشوربة الساخنة. احتفظ به. كنت تعتقد أنه لن يحدث لك. البازلاء. إنها واحدة من أكثر خضروات الصيف وضعًا. وهي من عائلة البقوليات، والتي تحمل درجة الماجستير في إمداد الناس بالشبع. لاعب فريق المئات من الوصفات هو بطل مئات الوصفات. لا أحد يفتقد. تعتقد أن لا أحد يفكر. ذات يوم في الشتاء، تدخل المطبخ وتدرك أنك كنت مخطئًا. لا تدع طبق من الأرز ينزل. الفاصوليا الخضراء. صعدت إلى المنصة وهي مستلقية على صحون طازجة مملوءة بزيت الزيتون وبجانبها طبق أرز. لا يوجد يوم لا تفوت فيه حبة فاصوليا خضراء قدمت عرضا مع الطماطم والزبادي والبصل. إنها واحدة من الخضروات الصيفية الأكثر شعبية. يجب إلقاء طبق من الأرز في الفريزر حتى لا تنثني رقبته. الحصان. لا شتاء بدونه. كما تعلم. الطماطم. تصب بعض الزعتر وزيت الزيتون على الفطور. أنت تصنع المعكرونة وتزينها بالصلصة. أنت تضعه في مين الخاص بك. إنه بطل العديد من الوصفات. كما تعلم. ليس الشتاء بدونه. ومع ذلك، لا رائحة الطماطم ولا قوامها هو ما يشترونه من السوق. تحتاج إلى إحضار أفضل ما في الصيف مع الديب فريزر بالفعل. نلتقي. تشعر بالنقص. حبوب الكلى. تعرف حبوب الكلى أيضا باسم الفاصوليا الرومانية، لأن المكان الذي سقطت فيه على الأرض لأول مرة هو إيطاليا. إنه يقع على طبق مع وصفات لذيذة في المأكولات الإيطالية والإسبانية والتركية واليونانية. يقدم عرضا بزيت الزيتون، خاصة في المطبخ اليوناني والتركي. عندما يأتي الشتاء تشعر بغيابه. يشعر. تريد أن تأكل أوراق العنب. أوراق العنب. ربما لا يوجد أحد لا يعرف أن الغلاف الذي نحبه كثيرا مصنوع من ورق العنب. إنها واحدة من أعظم النعم التي قدمها العنب لهذا العالم. عندما تعتقد أن اللفافة لا تؤكل فقط في الصيف، ستفهم مرة أخرى لماذا تناسب أوراق العنب الفريزر جدا. قد تعتقد أن الربيع قد حل في الشتاء. الخرشوف. يعتبر الخرشوف من أجمل الأمثلة على زهر الربيع والسقوط. نعم، إنها خضروات ربيعية، لكنها تبقى على المنضدة حتى نهاية الصيف. لا يزال لديك فرصة لكتابة وصفة الخرشوف اللذيذة. قم برميها في الفريزر. لا تفوت هذه الفرصة. تبدأ في الإعجاب بالبقوليات أكثر. القرون. لا يوجد شيء أكثر إرضاء في المطبخ من القدرة على استخدام أفراد عائلة البقوليات في الصيف والشتاء في نفس المطبخ. يتم فتح صفحات عشرات الآلاف من الوصفات تلقائيا. ستفهم عندما تأخذ حبة كبيرة من الفريزر في يوم شتو وتحضرها إلى الطبق. تشتري الفريزر لسلطتها. بازلاء سوداء العينين. البازلاء السوداء هي البقوليات التي تهتم بالفاصوليا الخضراء أكثر من غيرها. يمكن طهيها بنفس طريقة طهي الفاصوليا الخضراء في جميع الوصفات تقريبا. ومع ذلك، فإنه يقوم بعمل ممتاز في منطقة لا تحقق فيها الفاصوليا الخضراء نجاحا كبيرا. نعم، كسلطة. تحصل على ثلاجة لسلطتها. من مكان ما تفوح منه رائحة الصيف تشمها مصر. إذا كانت هناك خضروات تخبرنا عن وصول الصيف أكثر من حمامات الشمس على البحر، فهي الذرة. رائحة المغلي وصورة التي في الكوب تخبرنا دائما عن الصيف. بينما تهب رياح الصيف الخفيفة، لا ننسى اللحظة اللذيذة في ذوقنا. عندما يأتي الشتاء، تنبعث الرائحة من الفريزر.